السلام عليكم الاخوان. كاين واحد شوية الحوت هنايا، حوت قليل شوية، غنجيكم الاثمنه ديالو تشوفوه غالي شوية. كاين شي صنور وشي حوت هنايا، غنشوفوا الثمن ديالو، تبعوا معنا نشوفوا الثمن ديالو. هذه الطيرو كاملين، كما كتشوفوا معنا هنايا شي معزة ومسطير. الكيلو علاش كيتباع هذا؟ 26 30 32 درهم الكيلو. هادشي عاش غالي الحوت، مع قليل شوية الحوت، هادشي اللي كاين كاع الحوت هنايا. عندنا 13 كيلو، هذا الصنور الرقيق 13 كيلو، 100 هنا، 100 110 110 120 130 140 140 هنا، 140 140 130 130 درهم الصندوق كامل. هذا هذه الصنور بياسه وحده، ها هي. انا معاك ما تقطعش. البياسه هذه الصنور غالي 55 ليه، 55 55 50 عمر 50 درهم الكيلو. فيها 6.5 اللي فيها الصنور غالي، ماشي الصنور غالي، الحوت قليل شوية، داكشي علاش غالي الحوت. 12 كيلو كاين صداع شوية في المارشي هنايا. 46 46 46 44 عمر 44 درهم الكيلو. تمام. هذا الصنور كاينه 60 60 55، هذه 55 درهم الكيلو. هذه ها هي 8.5 اللي فيها هذه. 10 كيلو، ثلاثة البياسات فيهم 10.5، 40 درهم الكيلو. هذا كاين شوية صداع في المارشي هنا. هذه البياسة هذه 60 55 عمر 55 درهم الكيلو. هذه البياسة غليظة، هذه الصنور الرقيقة، هو الرقيق 20 22 درهم الكيلو. الحوت الاخوان، الحوت غالي بزاف، حيت على حساب الحوت قليل شوية. عزيز هو اللي كاين، هو عزيز، عزيز موجود، عزيز كاين، داكشي علاش الحوت غالي شوية. وباقي ان شاء الله راه غبرت عليكم، حيت الحوت قليل، داكشي علاش غبرت عليكم، ما كاينش الحوت، كاين غير عزيز. عزيز كيدي لينا الوقت شوية، وغنشوفوا الثمن ديالو بحال والو، غنجبد لكم الثمن ديالو تشوفوا الاثمنه ديالو. المهم الا كان نفس الثمن راه بلا ما جبتو لكم، راه déjà جديت الفيديو قبل ديال عزيز، الا بان لي نفس الثمن، بان لي الثمن طالع ولا نازل شوية غنجبد لكم الاثمنه تشوفوا الاثمنه. 26 كيلو هنا. على سلامتك. 66 درهم الكيلو. 8 21 كيلو هنا. 86 درهم الكيلو. 62 62. هاد جوج صناف قادهم اللي يتباعوا دابا مخلطين المايان والغليظ، هذا وهذا. سعيد سعيد 82 درهم الكيلو. 15 ونص. والله ابدا عليهم. سيدي 70 درهم الكيلو. 130 كيلو هنا فاج الصناع. 86 86 92 درهم الكيلو هاد جوج الصنادق هادو. 45 كيلو فهاد جوج الصنادق هادو. 84 هما الماضيين ياك. 82 درهم الكيلو. 70 70 70 70 9 الكيلو هنا. 68 درهم الكيلو. 23 كيلو هنا. 50 الحوت كيلو. سعيد 70 درهم الكيلو. 17 كيلو هنا. 160 68 درهم الكيلو.